السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة عايزين نتكلم عن موضوع لقاح سينوفاك. طبعا احنا عارفين ان سينوفاك ده تم انتاجه في العديد من الدول منها مصر، لكن هو اصلا لقاح صيني ضد فيروس كورونا كوفيد 19. هذا اللقاح ثبت كفاءة على مستوى الدول اللي هو استخدم فيها، وفي نفس الوقت اكمنه رخيص. ده ساعد في انتشاره خصوصا في الدول النامية والدول الأفريقية والدول الآسيوية. وأيضا اللي ساعد على انتشاره ان هو التخزين بتاعه بسيط، بيتخزن في الثلاجات العادية ما بين درجة 2 درجة مئوية و8 درجة مئوية. طيب هو بيتاخد على هيئة جرعتين ما بينهم من اسبوعين لاربع اسابيع. بيتاخد في العضل في الكتف، نص سنتي في الجرعة الاولى ونص سنتي في الجرعة الثانية. درجة الكفاءة بتاعته تصل ل 51%. 51% دي ليه اعراض كورونا، يعني كورونا ذات الاعراض، لكن ممكن تصل الى 90% او 100% في الحالات اللي هي كورونا اللي عندهم اعراض شديدة، او اللي هم محتاجين جهاز تنفس صناعي، او اللي هم ممكن يحصل لهم بعد الشر وفاة. اذا هو بيحمينا 90% ل 100% من الحالات الشديدة التي تؤدي الى الوفاة. لكن هذا التطعيم احنا عايزين نناقش هل هو فعلا آمن ولا غير آمن، وعايزين نقارن ما بينه وما بين التطعيمات الأخرى. أولا احنا عارفين ان التصنيع بتاع سينوفاك يعتبر تصنيع كلاسيكي قديم، جربناه احنا قبل كده في حالات التطعيمات بتاعة التيتانوس والتطعيم بتاع فيروس بي الكبدي. كل الفكرة بتاعته ان احنا بناخد الفيروس بتاع كورونا ونعمل له نوع من انواع التكاثر في الاعضاء الداخليه لبعض الحيوانات زي الشمبانزي مثلا، وبعد كده ناخد هذه الفيروسات نفضيها من محتواها. يعني ناخد القشره الخارجيه فقط اللي بتحتوي على السبايك بروتين او البروتين الشوكي، وده هو ده اللي بيخلي الجسم يفرز اجسام مضاده. بناخد القشرة هذه ونحقنها للشخص. لما بنحقنها للشخص بتتعرف عليها الخلايا الدفاعية اللي اسمها ماكروفاج، ولما بتتعرف عليها بيحصل ان السبايك بروتين ده بيطلع فوق سطح هذه الخلايا. اول ما بتشوف التي هيلبر هذه السبايك بروتين على الخلايا بتاعه الماكروفاج، بيحصل لها نوع من انواع الاثاره والتكاثر، وبالتالي التي هيلبر دي هي الخلايا الذكيه بتاعه الجهاز المناعه بتاع جسم الانسان. بيحصل تكاثر للخلايا الذكيه دهيت اللي هي التي هيلبر سيلز، ودي بتؤدي الى استثارة نوع تاني من الخلايا اسمه البيتا سيلز. والبيتا سيلز دي بتعمل استثارة وزيادة في عدد خلايا البلازما سيلز. البلازما سيلز دي هي اللي بتكون لي الاجسام المضادة ضد فيروس كورونا، وبالتالي يبقى انا حصلت دلوقتي على اجسام مضادة ضد فيروس كورونا. لكن هل انا حقنت في جسم الانسان فيروس كورونا بالفعل؟ لا طبعا، انا حقنت القشرة الخارجية فقط. طبعا القشرة الخارجية دي لا تستطيع التكاثر في جسم الانسان ولا تسبب عدوى حقيقية لجسم الانسان، وبالتالي انا استفدت من القشرة الخارجية فقط، بينما المحتوى الداخلي بتاع الفيروس انا شلته خالص وفضيته، وبسمي اللقاح ده inactivated vaccine. يعني لقاح غير فعال بالنسبة للتكاثر، يعني لا يسبب عدوى ولا يسبب أي مشاكل بالنسبة للإنسان، يعني ما يعملش أي مشاكل للإنسان. طيب لما أقارن ما بينه وما بين لقاح فايزر مثلا،
لقاح فايزر اتسبب في بعض المشاكل، اهمها ان هو ابتدى يعمل التهابات في القلب والتهابات في الغشاء الطموري. طيب بالنسبة للقاح سينوفاك، لا، ما عملش اي مشاكل في القلب ولا عمل مشاكل في الغشاء الطموري. طيب هل في اعراض لسينوفاك بتحصل او اضرار؟ ايوه، بتحصل في بعض المشاكل البسيطة، زيه زي اي تطعيم. لما نحقنه في العضلة بتاعة الكتف ممكن يحصل تورم، ممكن يحصل احمرار، ممكن يحصل تورم في الغدد الليمفاوية، ممكن يحصل ارتفاع في درجة الحرارة، صداع، غثيان، وجع في المفاصل، وجع في العضلات، آلام في البطن، إسهال. لكن كل الأعراض دي تعتبر أعراض مؤقتة وبتزول إما لوحدها أو ممكن لو ادينا هذا الشخص باراسيتامول تزول. طيب بالنسبة لموديرنا، أيضا موديرنا لقاح أمريكي زي فايزر، وبيعتمد على الام ار ان ايه اللي هي المسنجر ار ان ايه في التصنيع بتاعه. وده برضك سبب مشاكل طبعا نادرة، لكن سبب مشاكل في عضلة القلب، عمل فيها التهابات وعمل التهابات في الغشاء الطموري. اذا فايزر وموديرنا عملوا مشاكل في القلب والغشاء الطموري، وايضا بيحصل منهم حساسية شديدة جدا وتورم في الغدد الليمفاوية، وايضا بيحصل في بعض الاحيان شلل في العصب السابع. لكن بالنسبة للسينوفاك ما حصلتش هذه الأعراض، وبالتالي احنا بنعتبر ان التطعيم سينوفاك برغم ان هو بيديني كفاءة 51% من أعراض كورونا، إلا انه إلى حد كبير آمن، وده نتيجة ان التصنيع بتاعه يعتبر كلاسيكي. أيضا لو أنا قارنت ما بينه وما بين لقاح أسترازينكا، لقينا أسترازينكا في بعض الأحيان، طبعا حالات نادرة، أدت إلى جلطات في الدم ونقص في الصفائح الدموية، وأدت إلى ارتشاح في الأوعية الدموية، وفي بعض الأحيان أدت إلى مرض عصبي نادر اسمه جيلان باري. جيلان باري ده بيؤدي إلى شلل في العضلات، خصوصا في الجزء السفلي من الجسم، وبيبتدي وبيرتفع بعد كده لعضلات الجهاز التنفسي. طبعا ده يعتبر برضك من ضمن الحالات النادرة. نفس المشاكل دي قابلناها في جونسون اكمنه زي استرازينكا. الاتنين دول بيعتمدوا على الفيروسات اللي بنسميها ادينويد، وبالتالي هما الاتنين عملوا نفس المشاكل تقريبا. يعني برضك عملوا جلطات في الأوعية الدموية، وأدوا إلى نقص في الصفائح الدموية، وأدوا إلى ارتشاح في الأوعية الدموية. وأيضا جونسون عمل مرض جيلان باري. كل الحالات دي نادرة صحيح، لكن احنا لما بنشوف درجة الأمان بالنسبة لهذه التطعيمات وبالنسبة للقاح سينوفاك، نلاقي ان سينوفاك ما عملش اي حاجة من الحاجات دي. لكن انا لا ادعي ان سينوفاك امن 100%، لا، هو واخد التصريح الطارئ، وطبعا مراكز البحث العلمي بتتابع اي تغيرات او اي مضاعفات تحصل في الناس المتطعمين من سينوفاك. لكن حتى الآن لم تنتج أي مضاعفات خطيرة زي ما حصل مع موديرنا أو جونسون أند جونسون أو فايزر أو أسترازينكا. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.